تصير شهر السادس وننصمط صمت. احكي لي ايش حيقضي شهر السادس؟ لا، يعني هو هذه امالك ان شاء الله بعد 10 سنوات. هو زين، صيفنا بارد. شهرين مثلا. بعد. طبعا لا، صيفنا. صمت. طبعا صيفنا حار. كهرباء حتجيني لو لا؟ split لو لا؟ هذه. يعني تجيش بالحالة المثالية لو بالحالة لا، اللي بس احكي لي بالواقع، بشرفك احكي لي. بالواقع. احنا مشتغلين ومشتغلين. انا ما عندي خلاف. هسه انا وياك وزارة الكهرباء احسن وزارة بالعراق. ما قلنا. خوش. ما قلنا. هسه ماشي. لا هي لو لو هرا لو ماكو حلو. لا، احنا مشتغلين هالمرة صح. بس okay. بس اشتغلت والله على عيني وراسي، ما عندي مشكله. باللي اشتغلنا له. اشتغلتوا. إيه، باللي نيتكم اشتغلنا زينه. له. وان شاء الله يا ربي الله يوفقكم على 2030. بال 2030، بس هسه اكو الصيف. شنو بال 2030؟ ما افتهم. يعني بال 2030 يلا راح تبدي هاي لا، اكو المشاريع مشاريع تبين. باعي، اكو مشاريع قبل سنة سولفت بها انا وياك، قلت لك بدت وقلت لي شو كنت تكمل السنة و8 اشهر، بال 26 راح تجي. زين. يعني الصيف 26. هم راح نرجع باختلاف. مستقبل بعيد. باختلاف، باختلاف. انا عندي من ملامح صيفنا الجاي. اي. ملامح صيفنا الجاي. بس بصراحه. مو مثالي. هاي مو مثالي، كلش متفائله، صمت. يعني شو تريد اقول لك هاي مثلا؟ قولي يعني الصدق. يصير غير احكي صدق. اي. يعني مو مثالي ولا ازمه. ازمة لو مو ازمه؟ لا، ماكو ازمة اذا راح من عندنا الوقود والغاز.